السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم البنات راه فيديو جديد. اليوم البنات انا من بعد ما فطرنا وسالينا الفطور ديالنا ديال العيد، دابا راني جيت غادي نوجد الغدا. هذا هو الغدا ديالي اللي غادي نشارك معكم البنات. هنايا البنات انا غنشارك معكم الغدا ديالي. ها نتوما عندي هنايا شوية ديال اللحم ديال البكري، راه كان في الثلاجة شفتو هكا بيض، راه في الفريغو صافي. راني فاش كنبغي نديرو في الفريغو كنغسلو، دابا ما خصنيش نعاود نغسلو باش ما يمشيلوش الجهد ديالو. كنديرو كنغسلو وكنسقطرو في شي شبيكه وكنخليه حتى كينشف، عاد كنديرو في ال congélateur صافي. البنات انا دابا غندير هذا اللحم، وهنايا البنات غندير العطريه ديالي. عندي هنا واحد المعلقة ديال القرفه صغيرة ما عامراش، غير نصيص ديال القرفه، حيت هذا اللحم هذا غنخضرو بالبرقوق، داكشي علاش ما درت شوية ديال القرفه. عندي هنايا البنات العطريه ديالي مخلطه كما كنشارك معكم دائما. عندي البزار وعندي سكينجبير وعندي الخرقوم، ودائما الخرقوم والسكينجبير هما اللي كيكونوا غالبين على البزار، كندير منه غير شي شوية. هنا درت العطريه. هنايا غندير واحد المعلقة ديال زريعه القزبور، ضروري في النصيب كتجي زوينة. هنايا عندي واحد الضامه ديال الزعفران شعره، ما غاديش نديرها هنا على كملها، غندير غير نصيص منها، لحقاش هادي راني درت منها البارح، درت منها واحد شي شوية وبقى لي هادشي هذا باش ما طلقلياش ديك الصفوريه بزاف. عندي الخرقوم فيه كيطلق الصفوريه، الا كثرت غيجيني المرقه صفرا بزاف. صافي درت هاد الضويمه هادي نصيص ديالها صافي. البنات هنا غندير شوية الملحة، ما نكثرش بزاف. الزيت ما نديرهاش دابا حتى يتشرب لي اللحم هاد العطريه هادي، عاد غادي ندير الزيت. هنا غندير غير واحد شوية ديال الماء باش تقلى لي الكوكوط ديالي، غير باش هاد اللحيمه هادي تشرب داك الماء، باش تشرب ليا العطريه، ما تبقاش الا درت الزيت ما كتشربش العطريه صافي. وهاد اللحم هذا راه فيه شوية ديال الشحمه، راه غادي كيجي زوين صافي. هنا غندير واحد شوية ديال الربيع، عندي فيه الثومه والمعدنوس، هادو هما مطحونين غير الثومه والمعدنوس، كنخليهم على حساب هكا النصيب، ما كنديرش القزبور. القزبور كان عندي في طاسه اخرى مطحون غير على حساب هكا شي شرموله اللي كتحتاج القزبور والثومه والمعدنوس، هذا دايرة فيه غير المعدنوس صافي، باش يجيني ديك المريقه ديالي فيها هاد الثومه وهاد الشيء، حيت ما عنديش المعدنوس هكايا مربط، ما عنديش هكايا باقي ما مقطعش، ودرت هذا صافي. هذه هي الشرموله اللي درت لهاد اللي دايرة في هاد السميته الكوكوط ديالي. دابا غنردها تشحر ليا مزيان، ندخل هاد العطريه مزيان في اللحم، وعاد غندير واحد نص كاس ديال الزيت مخلطه مع البلدية. ندير شوية ديال البصله، هاد البصله هذه هي اللي غادي نخضر بها، حيت النصيب ديال اللي غديروا زعما هكا البرقوق مع الاخر ما خصكمش تكثروا البصله بزاف باش ما كيجيكمش داك النصيب، غير البصله كتجي بحال محرحره بزاف ما كتجيش زوينة. هكا هي باش كتجي ديك المريقه ملبيه، غير شوية ديال البصله صافي. غنشعل على الكوكوط الطيب. صافي هنايا البنات راني غادي ندير هاد البرقوق هذا حتى هو، هانتوما هاد البرقوق تبارك الله زوين رطب، غادي ندير نغسلو ونديرو حتى هو يطيب ليا باش عاد باش نعسلو صافي. البنات هنايا راني خويت الكوكوط ديالي مع طابت ليا، خليتها غير كتشحر ليا في هاد الطاوه هادي هنايا. ودرت هنايا البنات غادي ندير دابا الروز يطيب ليا. هذا الروز انا ما كنفورو ما حتى شي حاجة، كنديرو كيطيب لي نيشان هنايا في الكوكوط. هنا عندي زلافه ديال الروز غادي نغسلها مزيان. هذا الروز هذا نبقى نغسلو حتى ما يبقاش يطلق ديك النشه ديالو، عاد غادي نوريكم شنو غندير فيه صافي. البنات هنايا الروز راني غسلته مزيان، ها نتوما حتى ما بقاش كيهبط منه كاع ديك النشه صافي، ولا الماء ديالو كيهبط عادي الماء ابيض. هنا البنات غادي ندير عندي واحد جوج معالق كبارين ديال الزبدة اللي غادي ندير، وعندي هنايا البنات هاد القرفه هادي ها هي، عندي قرفه عواد. هنا درت واحد 4 ديال العويدات ديال القرفه، وغندير شوية ديال الملحة. ملحة البنات عينكم ميزانكم صافي. غادي ندير هنا عاوتاني شوية ديال الزيت، خلاص كندير جوج معالق، يكونوا جوج معالق كبار ديال الزيت، حيت هادشي اللي غادي ندير ما غاديش نعاود ندير له حتى شي حاجة في التالي صافي. غندير له غير السكر ديالو سنيده ولا سكر glacé اللي عجبكم صافي. دابا هنايا راني درت زلافه ديال الروز، غادي ندير 3 ديال الزلايف ديال الماء باش يجيني هاد الروز هذا يجيني هو هذاك، ما يكونش فيه ما يجي فاش ينشف يطيب يجيني ناشف. هانتوما هاد الزلافه الاولى، وهاد الثانية. المهم هاد الروز هذا حتى يتغطى لكم من الفوق بالماء. صافي هذه الثالثه. صافي دابا غنردو يطيب. هانتوما حتى تغطى ليا الروز ديالي كامل، تغطى بالماء من الفوق، وعاد غادي نردو دابا يطيب. كيجي هذا الروز هذايا البنات كيجي غزال، كيجي مفرك، كيجي بحال تقول تفور، ماشي طاب في الكوكوط. وراه عرفتي غير سميتو باش كيطيب ربع ساعة وتنقصوا له البوطه. انا غنجهد له دابا البوطه حتى تبغي الكوكوط تصفر، وغادي نقص لها حتى الطرف تجيني بحال شي شميعه ونخليه يطيب دغيا. كيوجد لكم راه ربع ساعة كيكون واجد. انا راه كنخليه هو الاخر عاد كنديرو يطيب. صافي دابا غنشعل على الروز، ملي غيطيب ليا غادي نشاركو معاكم. خلاص الكوكوط ديالي الطاوه راها غير كتشحر ليا من داك الماء باش كتجيني ديك المريقه عاقده. وصافي البنات، هنايا البنات البرقوق ديالي راه هو طاب ليا. هانتوما دابا راني غادي ندير له، غنصاوب له ديك التعسيله ديالو. هنا البنات عندي واحد المعلقة ديال القرفه مطحونه، الا بغيتو ديروها حتى هو ديروها، انا كتعجبني نديرها هكايا مطحونه. راه مازال هاد سميتها هادي خليتها باقا في الميكه ديالها، ما حيدتهاش كاع منها باش كيبقى فيها الجهد. وغندير واحد شوية ديال الملحة باش كيجيني ما بين الملوحه وديك الحلاوة كيجي زوين. وغادي ندير سنيده باش نعسلو، ندير واحد جوج معالق عامرين كبارين، حقاش البرقوق الا ما كانش فيه سنيده بزاف كيجي غير بحال مسلوق في الماء، خصها تجيني معسله. صافي البنات هنايا غندير حتى غادي يطيب لي هذا البرقوق يتعسل مزيان، يشرب لي داك العسل ديالو. وغندير له واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت باش كيكون مذهب، ولا كتهزوا واحد المعلقة ديال هذه ديال داك المريقه ديالكم، غير داك الوجه ديالها الفوقاني وكديروه معاها باش كيجي بنين هاد سميتو هاد البرقوق ديالكم. صافي دابا غادي نشعل عليه ونديرو يطيب. وهذا يا البنات هو الغدا ديالي اللي شاركت معكم هذا النهار. ها كي جا، نتوما درت هنايا هذا البرقوق هذا معسل، والروز ديالي راه كيجي تبارك الله، داك الروز كيجي مفرغ بحال تقولوا فورتوه. ها نتوما شوفوا كي كتجي الحبة، كتجي حبه على اختها. وراه كما قلت لكم راه غير ربع ساعة ديال الطياب دغيا كيطيب، كيجي غزال هذا الروز هذا. ونهار العيد راه ضروري كنبدلوا الغدا ديالنا، كنديروا شي حاجة اللي كتكون مغايرة. وهاد المريقه هذه راه جات حتى هي زوينة وتجي خاطره. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم وتشجعوني وديروا لي like، وخليكم معايا حتى شي فيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم.